عملية الشخير تحت التخدير الموضعي في العيادة. وهاي العملية هي بصراحة لا يوجد فيها جرح، هي إجراء جراحي تستغرق 10 دقائق، 8 دقائق هي التخدير، والإجراء الجراحي يستغرق من دقيقة إلى دقيقتين، وهي يعني إجراء سريع، ليس هناك جرح، ودرجة الشعور بالألم يكون بما يخص زرق إبرة التخدير، ويقلل هذا الشعور ببخاخ بالفم واللي هو التخدير الموضعي. بعد ما نفحص المريض بشكل دقيق، ومن هاي الفحوصات الدقيقة بالنسبة للشخير هو فحص منظار الأنف، وكذلك منظار بالنسبة إلى الفم والبلعوم والحنجرة. فحنبدأ بالنسبة إلى منظار الأنف أولاً، وبعدين منظار البلعوم والحنجرة، وبعدين بالنسبة لإجراء الشخير. فنبدأ بمنظار الأنف. فراح تلاحظون على المونيتور، وهذا هو الأنف من جهة اليمين، وندخل حاجز الأنف ثم لحميات الأنف، واللحمية السفلى على ساعة رقم 7، واللحمية الوسطى على ساعة رقم 11، وحاجز الأنف في بعض الحلقات. ونروح إلى الجهة الثانية، نشوف أنه حاجز الأنف في منحرف إلى جهة اليسار، لكنه انحراف متوسط، واللحمية السفلى واللحمية الوسطى، وهكذا. فحنبقى على المونيتور لحد ما نشوف بالنسبة إلى الحنجرة. المونيتور بالنسبة إلى منظار الحنجرة نسوي بالنسبة للكاليبريشن للمونيتور حتى نعرف بالنسبة إلى الاتجاهات الأعلى والأسفل. فلو سمحت أخي تفتح الفم رجاءً، تفتح الفم، فنبقى على المونيتور وندخل داخل الفم. وفي عدة طرق أنه بالنسبة لفحص الحنجرة، يا أما من جهة الفم أو الأنف، فنفحص الحنجرة ونشوف شو رجوع اللسان خف. لو سمحت تقول بعد نفس عميق، ممتاز جدا. فنمسح شوي المونيتور، وإن سمحت اللسان للأمام، وندخل أيضا بطريقة عن طريق الأنف، عن طريق منظار المرنة، وطريقة ثانية عن طريق الفم. قول نفس عميق لو سمحت. حبال الصوتية والحنجرة، نفس عميق مرة ثانية. أحسنت. قول أحسن. نفس عميق من الأنف، نفس من الفم. ممتاز جدا، وشكرا جزيلا. خلصنا بالنسبة إلى المنظار. فنجي نشوف سقف الفم. راح نشوف سقف الفم الآن. نشوف سقف الفم الآن. افتح فمك. قل شكرا. ونتجه إلى المونيتور. والإجراء اللي يكون بالنسبة إلى الفم، شكرا جزيلا. فيكون في سقف الفم، فنحتاج الكاميرا من الجهة الثانية، وهذا الإجراء الكاميرا تتجه نحو منطقة اللي نعمل بها بالنسبة لإجراء الشخير، حيكون في مناطق متعددة من بالموجات الراديوية.